يعني بنات هاي اليوم عندي هذا البشت فصلت لكم اياه. شوفوا من جوا شلون راح يكون، تكون قصته دائرية ومن الجوانب تكون مثلثة، تكون هيج دائرية ومثلثة تنزل، حلو كلش باللبس. وشوية يكون بيه كلوشة، مو كلش الكلوشة مالته واسعة بس بيه كلوشة تقريبا جرس فصالة. عندكم هاي مثل ما تشوفوها، شوفوا القصة مالتها شلون تكون تنقص مثلثة بعدين تنفر دائرة، ومن قدام الدلعة مالته تصير حيل واسعة الفتحة مالت الصدر على مود يطلع البنصل، إذا أي بنصل تلبسون جواها راح يطلع. عندكم هاي ردن شوية مكسرة، هاي تخلوا لها دقم، أنا بعد ما كملتها، هاي تخلوا لها دقم على كل كسرة، تخلون دقمة سودة لأن هو أخضر. وهاي الفتحة مالته شوف من جوا خيطته لقط، ما خيطته بالماكينة على مود يبين إنه خياط جاهز ومرتب. واللي حابة الطريقة مالته أنزل لكم الفصال شلون، بس هسه كموديل هذا الموديل قدامكم.